أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله ما شاء الله. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سبحان الله سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا سبحان الله ما شاء الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ما شاء الله. ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. سبحان الله سبحان الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين
وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. سبحان الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. سبحان الله. ما شاء الله. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. سبحان الله. ما شاء الله. سبحان الله. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا سبحان الله. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا الله. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ما شاء الله. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك سبحان الله. سبحان الله. ووجدك عائلا فأغنى ووجدك ضالا فهدى ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر
فحدث بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم سبحان الله سبحان الله سبحان الله ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك بسم الله الرحمن الرحيم أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله ما شاء الله سبحان الله